السلام عليكم اصدقاء، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. المهم ان شاء الله قلت هاد الصباح نشارك معكم الكماله ديال هاد الجليلبه باش نوريكم كيفاش كنزول ال voile وكل شيء. المهم اللي بقى لي في الخدمة نوريكم كيفاش نخدموا هاد الوريقات ها هما. المهم البارح بارطاجيت معكم كيفاش خدمت هادي، واليوم غادي نخدم هاد الوريقات ونخدم هاد اللوايه هادي وصافي. هادو غير بطيء. المهم غادي نبدا اول حاجة غنبدا الوريقه من هنا وانا غادية هكا كنكملهم حتى لهنا. اول حاجة غادي ندير هكذا. المهم دابا عقدت انا الخيط الحرير عقدته، كندير واحد الترتيقه هكا غريزة، وكنبداوها دائما الوريقه من الراس ديال الوريقه هكا. المهم ها نتوما كما كتشوفوا كنبدا الوريقه من الراس ديالها كنبدا بضريبه صغيرة هكا، وكنولي نرجع هنا حداها، كنحاول ندير غرزه حدا غرزه هكذا. كنبقى هكذا ماشية غريزة حدا غريزة. عاوتاني هنا كنولي ننزل شوية، ما كتبقاش هنا غريزة قد هكا، عاود كنزيدو عليها شي شوية باش حنا ماشيين على قد الوريقه هكا هكا، كنبقاو ماشيين على قد الوريقه. عاود دابا نفس الشيء، ايوا صافي كنمشيو بحال هكا. المهم هذا هو الطرز الرباطي الاساسي، هو هذا هو التعمار، يعني كيقولوا له التعمار. كيجي لاش هو مسميينه الساتان، غرزه ديال الساتان، حيت كيجي brillant بحال الثوب ديال الساتان، كيجي عطي داك ال brillant. هاد الحرير كيجي عطي بحال داك الثوب ديال الحرير ال satin de soie وداكشي، داكشي علاش سماوها الغرزه ديال الساتان. هنايا باش كنقادو كنعاود نزيد غريزة هنايا. دائما الخدمة واخا ما تديوش مثلا على الرشمه، مثلا غتبقاو نتوما عينكم وميزانكم باش تحاولوا يجي هادشي مقادد. كنبقاو بحال هكا ماشيين حتى كنكملوا الوريقه ديالنا. صافي منين كنساليو هكذا الوريقه هكا كنساليوها، عاود كنطلعوا للراس الوريقه الاخرى هكا، واخا كنقزوها كيجي الخيط منقز من هنا لهنا ماشي مشكل، حيت راه كنخدمو من فوق منه ما كيجيش باين نهائيا، كيتغطى. صافي عاوتاني كنمشيو هكذا نفس الطريقة كيفاش وريتكم هكذا، غير بشوية عليكم. هانتوما الخيط حاولوا ديروه قصير شي شوية باش ما كيتخبلش. انا درت الخيط طويل ولكن ماشي مشكل، انا ما تيتخبليش حيت كنعرف كيفاش كنصايبو. نتوما حاولوا ديروا الخيط قصير حيت الحرير اول مرة اللي بغات تتعلم اول مرة غادي تجيها الصعوبة. هانتوما دائما صبعكم هكا دائما. كيف ما قلت لكم دائما هانتوما كتضربوا الغرزه هنا دائما، هاد الصبع الكبير هانتوما ها شو كيبقى شاد الخيط حتى كتقرب تنزل. شو كي كتجي نازله الخدمة كتجي مزيونه وساهله. هانتوما هذه اللي كتعلم لا دارت هاد الطريقة هذه ما عمر تجيها الخدمة صعيبة، دائما يجيها هادشي ساهل. صافي انا كملت دابا الوريقه الثانية، عاوتاني غادي ندير نفس الشكل الوريقه الثالثة. صافي غادي نبدا انا دابا من هنا راس الوريقه، عاوتاني كنديروا نفس الطريقة، كنديروا مسافة صغيرة حنا غاديين وحنا كنزيدوا في المسافة باش كتجي بحال النوايا. كاين اللي كيقول لها نوايا وكاين اللي كيقولوا لها وريقه. عاوتاني نفس الطريقة هكا. كما كتشوفوا انا كندير واحد الطريقة ديال الخدمة كنزرب بها كاع بزاف هكذا، ماشي كنهبط وندير هكا وعاد كنولي نطلع هكا ليبره، لا في نفس الوقت ها نتوما كندير لها هكا، كندير لها هكا وكنشد الخيط هكا كنديرها هكا. شوفوا كتجي حتى هذه ساهله، فاش كنكونوا كنزربوا هذه هي الطريقة اللي كتنفعنا باش كنزربوا. المهم خليكم معايا غادي نخدم هاد الوريقات كاملين. المهم انا كتشوفوا دابا ساليت هاد الوريقات هادو. منين رتقت بهاد الغريزات هكا 3 ولا 4 الغريزات، واما ديك الطريقة الاخرى اللي كنديروا تنقلبوا المرمى وكنبقاو نضربوا هنايا وهنا وهنا، وكان في الاخر كنختموها بديك عقيدة صغيرة. انا دابا غادا بشوية بشوية هكا، النوايا كنبداها من فوق. ممكن ما كتشوفوا انا ساليت دابا هاد الوريقات كاملين. شوفوا راه واخا شاده التليفون بواحد الطريقة في شكل الادب والله العظيم. ها نتوما منين كنسالي وريتكم منو بالاولى كيفاش رتقت غير بغريزات وداكشي، ولكن صافي هنا التالي د الوريقات غادي نرتق بحال هكا. غادي نولي نرجع هنا في هاد الوريقه هادي، عاوتاني نخليو واحد الخويط بيناتهم هكا ونولي نرجع هكا، عاوتاني نولي ندخل هنا. المهم كتخدموا بزاف هكا، كتدخلوا في الوسط الخدمة بزاف، ومن بعد كديروا ديك الحزمة هكا غير وحده هكا، كديروا لها غير هكا. خص جوج يدين وانا ما عنديش كندير بجوج يدين هكا وصافي، كديروها هكا وكتقطعوا. صافي انا ساليت دابا هاد الوريقات. كيف درت معاكم نخدم هادي هكا، كتجي مخدومة هكا وكتجي مشقوقه من لهنايا عاود من هنا. المهم ها نتوما هادي كيفاش غادي نبداها. انا في الصراحة غير عقدت الخيط. المهم كيفاش نكمل دابا هادي، درت ندير غريزة هكا وحده وصافي، وغادي نمشي بها هكا كنخدم هكذا. حتى هي كنمشيو على حسب الرشمه. المهم منين كنوصلوا لهاد البلاصة هادي كتجينا الضربة شوية كبيرة، كنمشيو لهنايا للراس ديال هادي وكنخدموها هكا، كنمشيو كنخدموها بوحديتها. الفيديو كيجي طويل مع الخدمة شوية مثقلة، كتجي راكم عارفين الخدمة باليد. كنحاول نقاص نزرب شي لقطات هكا، وباش كيجي قصير باش ما كيجيش ممل. الفيديو كيجي قصير ما كيجيش ممل، الناس كيدخلوا كيبغيو يتفرجوا كيبغيو يشوفوا، ولكن منين كيكون الفيديو طويل راه صافي كيملوا من داك الفيديو وفيه غير الخدمة. كاين اللي مثلا كيكون ما مهتمش بالخدمة. المهم اننا هي كنوريوهم كيفاش جات ال finition ديالها، كيفاش جات طريقه الخدمة وكل شيء. ملي كملت هكا حتى لهنا، دابا عاوتاني غادي نبداها من لهنا وغنبقى غادا معاها، ومنين تجي لهنايا عاوتاني غتشق في هذه البلاصة هذه كتخدم بوحدها وهذه بوحديتها. صافي غادي نبداها من هنا وانا عاوتاني غادا كنخدم هكا. المهم اصدقائي هانتوما كما كتشوفوا انا ساليت هذه، خدمت معكم هاد الوريقات. المهم غادي نرتق، خليكم معايا باش تشوفوا كيفاش كنزول ال voile. بالنسبة لل voile كيفاش كنديروا نزولوه، اول حاجة كنقطعوا هاد الزيادة ديال الثوب اللي كنكونوا دايرين، ها هي كنزولوها. هذا باش كنكونوا شادين عاود ال voile حتى هو كنزولوه، كنبقاو نزولوه بحال هكا، تشوفوا ياك كنزولو هذا باش كنكونوا قابطين ال voile هكا. صافي كنزولوه، صافي كنبقاو نقطعوا هاد الثوب هذا كامل، كنقطعوه هكا مثلا، كنبقاو نمشيو من هنا. هي حنا كنشدوا ال voile كنبداو نقطعوا من هنا. دابا انا مازال مرصي عندي في المرمى، ما عنديش كيفاش ندير هكا. كنقطعوا هذا، كنقطعوا هذا ها هو، وكنقطعوا هذا هكا. صافي كنشدوا هاد النتف هذا اللقاط وكنبقاو نزولوا ال voile بحال هكا. هانتوما كنبقاو نزولوه بحال هكا، كنمشيو من هنا هكا وكنبقاو نزولوه بحال هكا. خص شي ثوب يكون مغلوق باش يبان لكم هكا. شوفوا راه ساهل، اللي كاين اللي كيقولوا صعوبة ما صعوبة، راه اسهل حاجة هي اننا فاش كنكونوا كنزولوا ال voile. هانتوما وبالخصوص شوفوا الا كانت الخدمة، شوفوها مزيره، ها ديروا لها هكا ما تتخبل ما كتطلع، وهو بالحرير، يعني بالحرير وما كتطلع لا خدمة لا والو. راه هنا فين كتعرفوا الخدمة مزيانه. انا راه فاش كنكون كنخدم معكم هكا في المرمى وداك الشيء، ومع فوق مني التليفون ال ring light وداك الشيء ومعذبه، يعني راه كتخسر لي الخدمة. اما ملي كنكون جالسة في وضعية اللي هي زوينة وشاده المرمى مزيان وهذا، راه كتجي هاد الخدمة متقونه اكثر. المهم هكذا هانتوما راه ساهله، كتجبدوا بالخيط هكا، بالخيط بحال هكا. المهم بعدا هكا هاد الارض ديال ال voile كله كنزولوه حتى كنكملوها حتى لتحت. يعني هاد ال voile هذا هو ال voile. بالنسبة للناس كيقولوا لي سميت هاد الثوب وديك الشيء، راه سميتو ال voile. هذا كانوا كيديروه شحال هادي في الصالونات مطروزين بالغرزه وديك الشيء، وكيغطيو بهم الصواني وداك الشيء ديال الفضة، باش كيغطيو بهم بالبراد بكل شيء باش ما كيتغبروا ما حتى شي حاجة. هاد الثوب ال voile هو اللي كانوا كيغطيو به. هانتوما شوفوا الفرق، هانتوما شوفوا الفرق ديال البلاصة اللي زالت. هانتوما نزيد حتى لهنا هنا هكا، وانا كنزول هاد ال voile. المهم هانتوما ركزنا حنا على العرض ديال ال voile كامل زال. صافي كنبقاو نزولو هنا شوية بالطول هكا. شوفوا منين كنزولو الاغلبية ديال العرض ديال ال voile كنشدو المقص وكنبقاو نقطعوا، ماشي انا هاد المسافة راه هي قصيرة حيت مازال ما نكملها، كنبقاو نقطعوا هكا كيجينا التقطاع ساهل. وحاولوا عندكم تقيسوا الثوب. ها كنهزوا، ها نتوما كنهزوا هاد الخيوطه ديال ال voile هكا ديال الطول وكنبقاو نقطعوهم، وكنحاولوا باش ما نقيسوش الثوب هكا. يعني منين كنجيو حنايا كنزولوا هكا ال voile هكا، كنديروا له بحال هاد الشكل، كيزول ساهل بسهولة، ها كيزول بسهولة كاع. هانتوما شوفوا كيزول بسهولة. ها كيزول بسهولة، هانتوما ها ساهل كيرجع بحال اللي كيقولوا لي الناس، كيقولوا لي راه صعيب هاد ال voile، صعيب ما صعيب، راه ما صعيبش. ولكن الا خدموا الناس اللي كيطرزوا على ال voile وكانت هاد الخدمة هي مرخيه وديك الشيء، راه غير كي كتجروه هكا ال voile، كتجروه هكا هاد الخيوط هاد ال voile، كتبدا تخرج الخدمة، خيط كيخرج من هاد الجهة وخيط من هاد الجهة، كتخسر الخدمة كلها. ولكن دابا ان شاء الله غنوريكم عاوتاني كيفاش كنخدم مني للثوب، كنرشم مني للثوب. الاغلبية دابا وليت كندير مني للثوب، ما كنرشم مني للثوب، ما كنرشمش هكا بال voile. صافي هانتوما كنبقى نفيني هكا بالخويط بالخويط، صافي ما كيبقاش. صافي منين كنقطعو بالمقص هو كيساعدك انك منين كتجري ما كيبقاش حابس في بلاصتو. ها هانتوما شو ما خرجت لا خدمة، ما تخسرت لا خدمة لا حتى حاجة. علاش؟ لان الخدمة مزيره ومتقونه مزيان. هانتوما شتي شوفوا كيفاش دابا. المهم انا منين غادي نزول المرمى باقي لي واحد شوية د الخدمة، واحد ساعة هكاك ولا ساعة ونص د الخدمة، نزول الخدمة، غادي نزول المرمى زعما، وغادي نمشي بالمقص كنزول هاد ال voile حتى لهنا، وغنزول بالمقص هاد ال voile حتى لهنا وصافي. وغادي نزول الارض هكا ديال ال voile غنزولو، ومن بعد كنقطعوا ديك الخيوطه كي وريتكم هنايا، ومن بعد صافي كنبقاو نزولوهم صافي حتى كتزول، كتبقى الخدمة بحال هكذا. المهم هادشي اللي كاين، خليتكم على خير وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله. والفيديو الجاي ان شاء الله كيفاش غادي نبداه، هي غادي نبدا لكم الراندا من الاول ديالها حتى غادي تسالى. صافي انا وعدتكم انني غنبدا لكم الراندا ديالها من الخدمة الاولى، من الملاقي ديال الكتاف، الدورة ديال الكمام، حتى صافي توقف الجلابه نساليها، وديك الساعة اللي بغاتها ولا اللي بغات تشريها وعجبتها ولا شي حاجة بحال هكا فمرحبا. بسلامه عليكم.